حازم القصوري من تونس، من أدب الأمثال الإفريقي القديم يقولون إذا تصارعت الفيلة فالمتضرر الأكبر هي الأعشاب أو الحشائش من تحتها. ما الذي تريده إفريقيا أو ما الذي تخشاه إفريقيا من أن تكون هي مضمار التنافس بين القوى الكبرى؟ دعني أحييك وأحيي المتابعين وضيوفك الكرام من تونس الحرة. نقول أن إفريقيا هي اليوم لها فرصة تاريخية في هذا الصراع يعني الدائر. لعلي أقول أن الحرب دائما كانت مدخلا أساسيا إلى بناء سلام دائم في مناطق في العالم. اليوم إفريقيا هي البوصلة لشعوب العالم وللدول الكبرى. هي فرصة تاريخية باعتبار قديما كان يضرب المثل أن هذا العالم فصل في غيابنا. اليوم هذا العالم يفصل ونحن حاضرون، ولعل الحضور المصري اللافت في هذه القمة الإفريقية معيار أن المنطقة العربية بكاملها حاضرة لتصغي إلى مشاكل الناس وهموم الناس وتنقل صوت المنطقة العربية وصوت الأمة وصوت الأفارقة الذين نادوا لسنوات أنهم من حقهم تقرير مصيرهم وتحديد مستقبل الأجيال القادمة. اليوم إفريقيا صوت مرتفع من خلال المشاركة المصرية، وهذا مهم، وهي فرصة لنا لتفكيك كل الملفات العالقة وخاصة والمخاطر التي تهدد القارة برمتها، منها الأمن الغذائي، مكافحة الإرهاب، الأمن المعلوماتي، الأمن البيئي. كلها تحديات ومخاطر تفترض تعاونا مكثفا وشراكة يعني أساسية تنبني على الشراكة وليس إلى الضغط يعني الضغط والهرسلة بملفات على شاكلة حقوق الإنسان ومن هذه المسائل. لكن سيد حازم، هو يعني كلما زادت حدة التنافس يقولون إما أن تبلغ منتهى الاستفادة لأن المتنافسين كثيرون، أو أن تطحن طحنا على خلفية هذا التنافس الشرس الذي قد لا تراعى فيه بعض الاعتبارات الإنسانية لهذه القارة. كيف يمكن لإفريقيا أن تحقق ذروة الاستفادة الممكنة على ضوء هذا التنافس؟ تستفيد إفريقيا من ذروة التنافس من خلال يعني فتح الحوار، تركيز يعني على وجود اتحاد إفريقي صلب، وجود منظمات إقليمية كالجامعة العربية لها أصوات يعني وحكماء لهذه الأمة من خلال يعني تسوية هذه النزاعات بالطرق السلمية، وهذا محمود. لعل يعني ضيفكم الكريم أشار أن إفريقيا كانت سباقة لحلحلة الملف الأوكراني. صحيح أن المسائل يعني قد تتجاوزنا في هذه المرحلة، لكن يعني وجود مساعي في هذه القمة الإفريقية الروسية هي ستكون مدخلا أساسيا لشراكة فعلية حتى لبناء سلام دائم في المنطقة وتفكيك هذا الملف الأوكراني. وهو حينما تكون النوايا لبناء يعني السلام وبناء شراكة اقتصادية فهذا محمود. ولعل يعني الدور المصري كما الدور التونسي يعني دور المنطقة العربية للدفاع عن قضاياها الحقيقية. ونحن أمام تحدي كبير، هي يعني التحدي المائي، لأن الحروب القادمة في إفريقيا ولا يعني من خلال يعني البحيرات الكبرى، من خلال النزاع بخصوص السد يعني سد النهضة الذي تحاول يعني بعض دول التأثير عليه، ونحن نبحث بالأساس على يعني قرار عادل، وهذا ما يمكن أن نبسطه اليوم في هذه القمة العربية الروسية. نعم. بالتالي اليوم هي قمة إفريقية روسية بصبغة عربية بحكم الحضور العربي فيها.